وسهلا. اهلا برامي، اهلا. اهلا. تفضلي، اهلا وسهلا. اهلا والله. أهلا رامي. والله ونحن كمان. كيفكم، كيف الاحوال؟ الحمد لله على السلامة. ميرسي، الله يسلمك. شو ان شاء الله مشي الحال كله تمام؟ ايه ايه. ان شاء الله كانت هين الولادة، ما تعذبتي ما تضايقتي؟ لا لا ابدا الحمد لله كان كل شيء سهل. هلا انا شو صار فيي؟ كل يوم بقول بدي اجي اليوم اشوفكم وشق عليها وشوف الصبي وهيك، بس شو بصير معي شغل، انشغل بقول له بكره وبعد بكره وهيك، فاخذت معي شوية وقت، بس المهم بالاخر جيت. ايه. انا بتعرفوا بهيك قصص واجبات ما واجبات ما في. ايه انت لا ما حدا بيسمعك على واجبات. ملك الواجبات. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. المهم كيف الزغطور طالع هيك مهضوم؟ لمين طالع؟ مين بيشبه اكثر؟ مين بيشبه؟ ما بعرف. هلا لك كل مرة حدا بيشبه لحد. يا عيب الشو. لا لا شو معذب. يا عيب الشو. يعني صغير يعني ما بأثر، بس انا قلت يعني ما بتعرفي ك geste وهيك يعني، sorry تاخرت شوي، بس لانه بالاخر قلت بدي اجي شي نهار يعني. صار بدها. خليني اعرفك عليه. ايه بدنا نتعرف عليه، وينه؟ عيط له. توتو توتو بابا. كيف هو؟ تعال حبيبي. سعيدة. تعال اقعد حد عمو رامي. مرحبا. اهلا. هيدا توفيق. خزل عين اسم الله. السنة ورا الباب. ايه انت مش مأخر. هيدا توتو؟ هيدا توفيق. هيدا توتو؟ ايه مش مأخر شوي جاي انت. يا فوشي. مأخر شوي؟ بيحكي وبيمشي minimum. انا تأخرت، بس هالقد تأخرت والله وحسيت فيها. رامي. ايه توتو عمره 33. هالقد صاروا؟ مش مأخر شوي انت؟ ابدا ابدا مش مأخر. ان شاء الله ما تضايقت بال هي 33 سنة. شو بدي اتذكر اصلا يعني؟ عيونه لا طالعين عيونه لك سكسوكتو. ايه هي ذاتها. تعم تعم. شو ده؟ هذا ابدا. شو بك بتحب تحسحي ايدك؟ خزلان ايده مثل مهدد. توتو. ايه توتو بابا، هيدا عمو رامح، انت ما بتفق له. هيدا صاحبنا بس صرنا شي 33 سنة مش شايفينه. ايه بابا بس انا ماني بنت. بعرف بعرف، بس هو بعده لانه شوي. توتو انا كنت بدي اذي من زمان. شو اللي عم تحكي هيك؟ ما عادي؟ لك ابني مجوز عنده ولد، صرت رامي انا صرت جده. ابني مجوز عنده ولد يا مسطول. okay. هاي شو جايبها؟ هيدي مثل هيك plaque صغير. لمين؟ لإله لتوتو. هدي بابا. حتى خاتم ماما. حتى خاتم بابا. بالاذن بابا. تفضل. تعال تعال خير من رقبته بابا، تعال. السنة ورا الباب ولا تعال بزوق على عمو، تعال. ولا بقول هالقد. بزوق عليه، بزوق. انا تخيلت. بزوق بعد، بزوق. بيبزق عادي. شفت ما احلاه؟ وبيفهم وبيحكي. انت مسطول راميح؟ وظفك؟